وصلت انا اول البترون ضربت الزمور، طلع الزمور وطلعت لك العالم على الشبيك على البويب على الدنيا على الدنيا زقفوا ومشي الترين راح الحرب راح حرب. شو عم اقول لك كانت حفله عظيمه. سويق اسعد المرود هي جايه من بيروت تطلع معي البنت هيدي بتقول لي بدي اطلع معك اذا بتريد، طلعتها معي بالمكنه صرت تصور. وصلنا على محطه المعلقه زحله، لما وصلنا على زحله انا عم باخذ مي، وقفت المكنه على المي وعم باخذ مي بعبيها مي، بطلع بقف انا وياها قالت لي نقف قدام بعبوز المكنه، هذا القنديل تبع المكنه بتصور انا وياها هم بتودعني وبتفل. قالت لي انا حبيتك بدي اخذك. بيي مدير سكه الحديد برندن، قلت لها انا مجوز عندي ولاد. قالت لي مش مصدق. راحت القضيه 10 ايام وانا جاي لعندي جابت لي هالصور واجي. كنت بالمدرسه هربت، صرت سن 18 يعني 17 ونص بدك تقول. قال لي بيي ليش عم تهرب؟ قلت له بدي ما بعرف الفاتي هرب اخذوني معهم. هربت. قال لي يلا راح اعمل لك طلب دخلك على سكه الحديد، خليك تتعذب هونيك بس. قلت له دخلني بس بدي اعمل سواق. قال لي راح دخلك. بيقوم بيعمل لي مكسوب سنه 46 1946. كنت فرنسا بعدها هون، انجنيريه كلهم فرنسويه. بجمعه قبلوني 4 ورق، اعطوني ورق وقالوا لي روح لعند الحكيم خليه يفحصك. أنا صحة وشاب وبتعرف أول طلعتي غير شكل. بقى رحنا لعند الحكيم، الحكيم قال لي أسعد شو؟ قلت له بدي موت على السكة. قال لي ابيع شي سنين، قلت له لا مضالي. قال لي يلا روح موت على المصلحة. جينا قدمنا الوريق بعد جمعة بعتوا وراي فتح الشغل. أول سفرة ودوني على الشام، ضليت شي سنة وشوي على طريق الشام بيروت، شام بيروت درعا شام بيروت. شو جيب من درعا؟ جيب تراب الفوسفات الأبيض، بتعرفوا بيعملوا البورسلين الثقيل كله من التراب الأردن بيجي. ضلينا يا سيد الكرام شي 2 سنين على طريق الشام، رجعونا قالوني على طريق حلب. صرت سافر على حلب، عم بشتغل انا شوفير وسواق اثنين. شو الفرق بين شوفير وسواق؟ بدي اتعلم، بدي اتعلم انا. اعوي النار، افتح للمكنه اعطيها قوه زياده، افتح للنار تطلع المكنه الساعه قدامي ستيم مضبوط ماشي. هلا هو عم يطلع عم بشغل الهيئه كلها المكنه. عبدني بحبدي، بقيت معه 3 سنين. هلا قلت له يا بيي، قلت له بدي اقدم طلب بده سواقين، بدي اعمل سواق. قال لي يا بيي اللي جرسنا بدك تدرس. قلت له دارسهم كله في هالكتاب هذا بيعطيني اياه بيي مرحوم بيي سواق. بياخذونا على المكتب بيبعتوا، بيجي الانجنيير فرنساوي ليبحث السواقين، بيصفونا 14 واحد بالأوضة بالمكتب، وبيجي الانجنيير اسمه أشيباه الله يرحمه مات. هذا من 46 سنة عم بحكي لك أنا. قال وين السواقين؟ أنا له هول بدهم يعملوا سواقين. بقوم أنا بوقف بآخر الصف. قلت أنا لشوف السؤالات اللي بدها تجي بركي جاني سؤال مش عارفينه. هلا صار يسأل ارفع ايدي أنا في مش عم بيجاوب مضبوط اللي عم بيعمل سواق. ارفع اللي اسيبه اسيبه افزع انا فرنساوي انجنيير. اسكت انا. قال لي بس تيجي دورك بتحكي بدي اسالك. هلا برمت الهيئه كلها على السواقين كلها، وصل الدور لي انا. اصعب سؤالات سلمني اياها اللي انا بلش فيه بالسؤالات الثقيله. انا جاوبه لقيته عم بكز هيك وعم بيحتار احتد، كل سؤال عم جاوبه علي مضبوط. انا اندوخ. قال لي اسد تعال هات. قال لي بديها.
قال له طول بم كلكم اللي عمره 40 سنة 35 سنة أنا عمل 25 سنة بدي أعمل سواق وهداك بيشتغل. قال له كنت تشتغلوا تحت إيده كلكم بتشتغلوا تحت إيده. مضاني واخذ الأوراق مضاه هذا رئيس مجلس النواب واجت اجت الشهادة. هاي الشهادة هذه سواق أسعد المرود. استلمت ترين وبلش سافر على تركيا من هون لحدود تركيا على تلكوشك حلب طرابلس خط لحدود إسرائيل زهراني. شو كان عندنا خطوط بلبنان؟ شو هن الخطوط اللي عندنا اياهم بلبنان؟ عريض وضيق. العريض يعني مكانات الكبيرة هذا الضيق. هاي المكنة بيروت. هيدي المكنة ما بتمشي إلا على طريق بيروت. هاي المكنة مكانتين مش مكنة وحدة. يعني خط بيروت طرابلس عريض؟ طرابلس عريض كله لحلب لتركيا عريض. تبع رياء؟ من رياء لتركيا. من رياء لتركيا عريض. عريض. ومن رياء للشام للأردن ضيق. ضيق لبيروت ضيق. أي تونيل أطول تونيل؟ التونيل دهر البيضر. في تونيل قد ايه طوله؟ 20 دقيقة تقريبا شي 700 متر. 20 دقيقة تحت الأرض. بس تطلع المكنة من قلب التونيل على ظهر البيضر على المحطة بيطلع الحكيم بيبحث سواق وبيبحث المعاون يشوف له الرواية تبعه. سنة 1906 بلش الترينات. خدمت 67 سنة. درعا تركيا حدود إسرائيل كل الشرق الأوسط كله بارمو. الأساس هي رياء؟ رياء الأساس. الرياء. ومن هون لوين تروحوا؟ الرياء بتصلح للشام لحلب لبيروت لرياء. أكبر معمل هو موجود برياء. يعني سكة الحديد 17,000 شغال يطلعوا هيك ظبطوها خربوها سكة الحديد لحتى عملوا طرقان ببيروت وكذا وحكاية. ماشي الحال. هذه شغلة سياسية ما بنعرف فيها. وصلت أنا أول البترون ضربت الزمور. طلع الزمور وطلعت لك العالم على الشبيك على البواب على الدنيا على الدنيا زقفوا ومشي الترين راح الحرب شو عم اقول لك كانت حفله عظيمه. هلا وصلت على البترول لقيته عاملين قهوه ونطيت. وصلت انا قال نزل شرب قهوه. نزلنا شربنا قهوه ورجعنا دورنا وفلينا رجعنا على بيروت. هذا المدير قال شو؟ قلت له طريق ماشي الحال نظفنا الخط فينا نمشي من هون للبترول طريق نضيف قدامنا. قال بدنا نرجع نروح نكفي لطرابلس. انا جبت اخر ترين سنه ال 75 لما المعركه يحو موجود هلا فرجيك اياه بالمحطه. وقفت الترينات خالص لما وقف الحرب ال 75 ب 78 بعد ما فاتت اسرائيل وطلعت سنه 82. هول شو؟ هذا سنين. خبرنا عن هالسنين. هذا سنين. هاي المكنه اللي شفتها مكنتين. السواق بيشغل الادرانس وبيشغل الجرامير. هذا اسمه جرامير. لما توصل على جديته انا من هون لجديته سهل. هلا بدي اعلق على الطلوع بدي شغل الجرامير كيف بدي اوصل لهون وعلق. يعني في دولاب بيعلق الترين ما يضحك. بدك تعلق بدك السواق يكون جدع. بده يعلق ما يحس. احلى ما يكسر يعمل دتريس. اذا عمل دتريس يعني يخرب المصلحه. بدك تمشي السنين والادرانس سوا مثل بعضهم. فرد سرعه اثنين بيوصل يعلق ما بتحس انه علق. هلا بدي فرجيك على المستودع تبعها. هاو دوليب بندجات ريزيرف يعني مثل واحد دوليب كاتشوك ريزيرف معه. انت راح تغرق على الترينات. هيدا المكنه. هيدي بيروت. شو المكنه؟ شو بتعوز؟ بتعوز مي وفحم حجري؟ لا فيول. فيول. هذا انا على المكنه هون. هذا انا هون. بتعوز فيول
شو موديلات الترينات؟ في اس وA وB خبرنا عنها. ودي على طريق الشام ادرانس مكانات تسحب 115 طن 120 طن بتدرعها على الشام. اللي اكثر شيء اللي بيسحب العريض. هذا شو على الكهرباء؟ هذا ما حكينا عنه، هذا جديد؟ هذا جابوا لنا اياه على الامبتيه. لما انا اخذوني على الامبتيه جابوا لنا اياه على الامبتيه. هذا ديزل، هذا بيسحب 450 طن ديزل موتير. من اي سنه هو؟ موتير كبير. اي سنه اجوا على لبنان؟ 86 88 جابوهم البالونيه، جابوهم علمونا عليهم وقالوا لنا في كابين للكهرباء جوا وقف. اذا اثرت المكنه بيكون في ريليه ببيت الكهرباء بتكون قاشطه، بدك تجيب عوده تلقطها هيك وتركبها مطرحها ترجع القوه زيتها بالمكنه. سكه الحديد طلعت رئيس جمهوريه، سكه الحديد طلعت حكام، طلع الدكتور أنطوان لغساين رئيس مستشفى اوتيل جي، طلعت قضاة، طلعت أساتذة مدرسة. حرام سكة الحديد ما يكون في سكة الحديد برياء. ليش لغيت هو سكة الحديد؟ مين لغاها سكة الحديد؟ حرام. 17,000 شغال لحم كتافنا. أنا مجوز على سكة الحديد، معمرت من سكة الحديد ومثلي ومثال. أنا لو قاعد شو بدي أعمل؟ أنا قاعد لا شغلي ولا عملي بيحترق ديني. بقى جت الشتي بدي برميل مازوت، بدي مش الله يبعث لي واحد. بيجي صاحبي بيجي كذا حكاية، ما يهم عايشين على دار هالعالم. ماشي الحال. كارلوس نفاع حاليا رئيس الهيئة الإدارية بجمعية تران تران. جمعيتنا عم بتناضل تنحافظ على الهيريتج، على الإرث الصناعي والثقافي اللبناني بسكك الحديد. واليوم بال 2020 عم نحتفل ذكرى ال 125 سنة لأول ترين انطلق ووصل على المحطة عرياء. انطلق ب4 آب من مرمخايل من مرفق بيروت للدمر، يلي إن شاء الله بدنا نرجع نعمره. والمصادفة أنه ب4 آب انطلق هالترام من مرفق بيروت وفتح مرفق بيروت ليصير بوابة المشرق. قد ايه كبر؟ أنا واقف حد الترام، طلعوا قديش كبير، قد ضخم، قديش عالي، عكس الحجم تبع المترويات إذا طالعين فيهم أو التي جي في اللي موجودين اليوم. طلعوا قديش عالي عن الأرض. هذا بيت النار. هاي مكانتي هون، هاي المكنة تبعي أنا. بياخد هاي وبيطلع فيها على الثلج. يعني مش معقول ساعة كنت هاي تفوت. المكنة اللي شفتها بالصورة عندي أنا هيدا. ساعة كنت تفوت على شي ضيعة قديش يفوت صوت، يفوت عظمة، يفوت تحس الناس. تبقى في جبل وفي مش معقول. تبقى تطل المكنة. أنا هاي لما تفوت المكنة النحاس تبعها عم بيضوي، الشمس ضربته بتخمن ذهب، تبقى ماشي المكنة على الطريق بيقفوا بصيروا يطلعوا عليها. إذا شي إنجينير ماري بيطلع بيضحك بينبسط إنه ليك المكنة تبع السواق ذهب تبعها عم بيلمع. الجمال وبعد اشياء كثير حلوه وروعه شفتوها بالكتاب اليوم. هي بسن الفيل يلي انا بعد ما نزل ولا مره. دريم كم ترو، حلم. فبتمنى نحققه سوا مع بعضنا. ثانك يو سو ماتش. تران رح احط كل اللينكس تحت، فيسبوك، انستغرام، كل التفاصيل. لكم هلا باي باي، وان شاء الله تصيروا قدي بالعمر بصحه جيده. انا الحمد لله انا ابن 93 سنه الحمد لله بصحه جيده، وان شاء الله انتم بتصيروا قدي هيك وبتتفرجوا على الدنيا كلها. لا حبيت. باي.